سالم وغانم. في ما دام شوفوا، اخذنا الان بس بيت من هذا، صح؟ نبي ناخذ بيتين من واحد ثاني. لا، بس انا محدده منتهي، لانه جاء وكلمني وكذا ولا ابغى. تفضل، تعال تعال، عطنا. شكرا يا حبيبي، شكرا، الله يسعدك ويبارك فيك، ينفع بك يا ربي، يا الله. السلام عليكم، سعود ابراهيم الويشل. كفو. نعم. كفو والله ابو ابراهيم. لا تزعلني وتحكم علي اني زعول. ازهل. وانت تدري مستحيل ازعل الا من بلا، والعذر في بعض الاحيان ما يلقى قبول في وسع صدر تحمل زعل الليل امتلأ. سلام. مشكلة غلطتك ما تقبل انصاف الحلول، والمصيبة لك معزة وتقدير وغلا. قلت سامحني وانا صدق ما ادري وش اقول، خاف اسامحك مرة تاخذها حلا. الله، سلام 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 يا سعود. كفو كفو ابو ابراهيم، بيض الله وجهك. القصيدة ذي يا سعود؟ هذه المساعد الرشيدي. الله. رحمه الله. الله يرحمه، الله يرحمه. يا جماعة الخير، بعض الابيات ما شاء الله تبارك ما الله شاء الله تبارك. تصير مليانة، لكن برضو عشان برضو ما ننسى، اليوم فيصل بدر العصيمي، بدر العصيمي اليوم هو اللي يصور ويركض ويزبط ولا لا؟ اقل ما نقدم له وش نقول له؟